ما فهمتوا هذا فوندام تاع الجزائر واش حايب، والله العظيم. يعني دوك يا خويا فوندام كنت نتايا تمارس في الحركات تاعك هذوما ودير في les vidéos هذوما، كنت تمارسهم في الحي تاعك، كنت تمارسهم في ال salle de sport. يعني ما كاش اللي يهضر عليك وما كاش اللي يديرونجاك وما كاش يحوس عليك. راك في salle de sport دير، معليش، راك تنشر في الرياضة ولا تنشر في الامور ملاح ولا ماهوش مشكل. اما اليوم يا خويا الغالي يعني راك تروح للمكان العام، يعني راك تروح déranger الناس. دوك تا كنشوف انا les vidéos تاعك في البحر يا عجبه دير في هذه الحركات، مع ان حنا نحاربوا في هذه الحركات. دوك الانسان يروح للبحر ويروح يصطاد يريح، تجي انت ترفد في كرعيك، عندك حركة واحدة راك تعاود فيها، يعني تحط رجليك فوق كرسي، فوق طابله، فوق شجره، فوق حجره، فوق تحت الارض، يعني وتروح تعاود فيها partout وراك déranger في الناس. دوك الناس في البحر تروح تصطادي، تروح انت déranger هم. حتى شفت الفيديو تاعك انت، شفتك في واحد ال restaurant، الناس حشمانه قاعدة وانت طالع في رجليك. حتى هذاك les caméras كنت تكاميرا والناس كان اللي ما يحبش يروح للبحر. دوك سبحان الله، دوك انا نروح مع الاهل تاعي للبحر، تجي تحل في رجليك انت ويصورني الناس، انا صورني هذاك لاوي كاميري. يعني دوك سبحان الله الانسان يكون واعي شوية خلاص. اي خويا الحركات تاعك هذوك تحب تمارسهم، مارسهم في ال salle de sport، مارسهم في بلاصة فارغة، مارسهم في بلاصة وحدك، ما ديرونجيش الناس، ما تقلقش الناس. جعنا نحاربوا، نسيو نربوا هذا المجتمع، انا نسيو نحو هاد الافات. جا دوكا وجا البحر، دوكا على بالنا باللي يجينا جاو دخلنا فوندام، بديت بها انت فوندام تاع فوندام دخل البحر. دوك تجي باتمان، يجي جاكستان، دوك تجي مخيلستان، دوك يجينا واسمو جانيتو، راهو يبداو كاع يجوا للبحر. يعني دوك انت راك تحلهم، يعني انت تحلهم في هاد السلوكيات هذوما. دوك منك هي بدات، دوك بديت انت الاولاني فوندام، السمانه الجاية يدخل بريسلي، السمانه يدخل جانيتو، غير منها يدخل صندوقان، بعد يجي شاروخان، بعد سبحان الله. يعني ماذا بك اخويا باتمان حبس لنا هاد الامور تاعك خويا. تحب تمارس الحركات تاعك هذوما مارسهم بعيدا عن الناس. اما راك تروح انت les restaurants déranger الناس، تروح للبحر déranger les familles، ما على بالناش. دوك ما راح تخرج لنا كاع، قادر نكون قادر ندخل للخزانه، تخرج من الخزانة فاتح. يعني نشوفك راك توصل غير بالعقل يا اخي.